يفهمك الجمال. ونعاودها. نايس. انا شوف راه كاين ما يعجبوش المكياج اللي درت مي انا جا مزيان باسكو كنت في شحال هادي باغا نديرو. انا اصلا الناس اللي متبعني مش حاجه عارفين كيعجبني الستيل ديال هاد ستيل د الميكاب. انا من داك النوع اللي نقدر نكون غنبدا المكياج كنقول غير تاع اليوم غديري غير فون دو تان وصافي تخرجي ناتوريل. كنبدا نقول غنزيد شويه د العكر غنزيد شويه حتى كنلقى راسي دايره والله حتى هاد اللوك راه كنت باديه في الاول باغا نديرو ناتوريل. نون جادور ميرسي. عرفتي اللي غتعجبو شكون البنات اللي غيعجبهم هاد لو لوك غيكونوا برج هوائي. الابراج الهوائيين هما اللي على باز كيبغيو داك اوني توجور في لو سوربلوس فليكس داك لو on adore tout ce qui passe pas inaperçu, on adore tout ce qui brille كيعجبنا لي ستراس بزاف en général. Balance, Gémeaux non, elles sont plus coquettes en mode naturel je trouve. Balance بدا Balance راه ما يمكنش كاين شي برج ميزان في هذا اللايف. البالانس كنموتوا على لي زيكستريم ما عندناش الوسط. انا بعدا j'aime trop je suis balance. Voilà, ouais, c'est ça, les balances en général elles aiment bien. بعدا les poissons هما ils aiment bien. Les taureaux pas vraiment. Et oui, je suis balance. J'aime trop taureau. Les béliers. Là, les béliers, elles sont pas extraverties. Maintenant, je m'azouak bzaf. Les vierges, ouais, les vierges, elles aiment bien aussi. Les gens qui insultent, vous devez vraiment aller vous faire soigner. Mais ça me fait rire. Ah-tu, le pire, c'est qu'ils sont à fond. Genre, ça me fait trop rire. Ah-tu, parfois je me dis qu'on vit un monde paradoxal. بلوكي لي تيسبك ونمشياش الحكومه انا غنبدا نبلوكيهم كيديروا لي القروده انا راه كيعجبوني القروده. فيرسو اجي نهضر شويه على الابراج. وزاد بوغ المشكل اللي كاير كنحشم تنبلوكي كنتوص يدي هاديك مي بون. تعجبني القروده وحق الله حيت عايشين معاهم. هاد دابا 2020 ما كنتيش مقردين وجه قاصح والله ما توصل. كاين التقردين. وصلني ميساج ما عرفتش واش نقطع اللايف. لا صافي انا غنبقى حشوم. بنادم خاص لي كوينوش. والمشكله كيف ما درتي وحلتي بقيتي ساكته دايره هكا كتجيهم كيمينك.
كيقول لك اجي نطلعوا فوق، خرجتي عينيه كيقولوا او ماي جاد شمكاره تقول جو سي با كوا فير، مابقيتش عارفه ما مبقيتش كنشوف عيت هذا وجهي وسبينا شمكاره سكتنا بيضوقه وما عادش ندير معاهم لغه الزياز. المشكله انا اكثر وحده ما كنتسوقش زعما المعيور وداكشي باسكو ملي نحلى اجيو ما فهمتش انا حاله بيبان داري باش يدخلوا عندي النحل، واش عندي انا الورد؟ دراري واش هادي نحله؟ دري كتشوف فيا هادي واش نحله ولا دبانه؟ سلام دري واش نتوما كتشوف فيا؟ خاصكم اكثر حاجه كنخاف من الحياه تاعي هي تركزي في النحل. دبانه متاكدين وسط كبيره. La solution c'est d'arrêter ce live. Mais moi les lives je les fais quand je m'ennuie avec les gens que j'aime bien, parce qu'il y a beaucoup de gens hyper récemment. Au niveau des commentaires, il y a que des gamins qui insultent et des puceaux en chaleur, des frustrés de la live. Mais genre la plupart c'est des gens qui sont bien. Donc c'est pas parce qu'il y a une minorité frustrée que je vais arrêter les lives. Mais je trouve ça débile. Au pire genre de la minorité elle va laisser une connexion. ولا غيعرفوا تالمون جو مون با لي كوي كيفون فون افوار مار زعما يقولوا هاد الساطا واخا نبقاو معاهم هنا غدا الصباح. دبانه ديال المقابر كيفاش دبانه المقابر؟ اجي نهضر لكم على لي زوروسكوب ان بو. I love you. Scorpion. Alors Scorpion, slaget, ثم slaget. Scorpion. Deuxièmement, عندهم حب التحكم والتملك. عرفتي كتعرفي حريم السلطان؟ كتفرجي في هيام وحريم السلطان، عرفتي داك اللي كيجيب جاريات كيبداو يشطحوا ليه، هو عنده هيام ولكن عنده الجاريه، هذاك هو سكوربيون. انت ديالته ولكن هو ديال الناس، ولكن انت تاعته. المهم انت ما يقرب لك حد ولكن هو ديال الناس. هذاك هو سكوربيون. كيعجبو المظاهر، كيعجبو يبان، كيرد البال لكلشي، مطور غير كيدير فيها مبيضق. هما مطورين بزاف كيعيقوا بكلشي. تقدري انت تكوني معوله ديري ليه شي حاجه وراه عارفك ودير راسو ما عارفش. بالانس برج الميزان. انا برج الميزان، ولكن الرجاله ماشي بحال البنات. الرجاله وشوفوا فاش كتبوا لي شي اوروسكوب قولوا لي واش راجل ولا مرا. بريسيزيموا فاش كتبوا لي اوروسكوب dites-moi واش راجل femme homme ou la femme parce que ça diffère. Poisson homme ou femme parce que c'est pas la même chose. Sagittaire fille. Ma meilleure amie elle est sagittaire. Elles sont trop gentilles, elles sont trop serviables, elles sont trop directes. هما فيهم واحد الحاجه c'est que elles stressent.
elles stressent très facilement فهمتي ou ils prennent tout à cœur يعني أقل détail ils dramatisent les choses ils sont tellement sérieux في حياتهم qu'ils ont tendance à dramatiser les choses les sagittaires parce qu'ils sont très sérieux حتى في les relations ديالهم بحال دابا الساجيتير تقدري تلقايه اكبر زهواني ولا اكبر زهوانيه ولكن نهار اللي يتصاحب غير يتصاحب باش يتزوج فهمتوا حياتهم بحال كيرسموها بحال كيشدوا شي امبلوا دو طون كيقادوه هادو هما لي ساجيتير ما كيتحاسبوش في الفلوس ils sont très généreux كيموتوا على النعاس والماكله الساجيتير لما شت 8 سوايع في النهار يقدر يموت عنده النعاس شي حاجه مهمه ولا تعصب قلبي ساعه اخرى فاش كيتعصبوا كيوليو واحد اخرين بواسون بواسون كيكونوا برج الحوت كتشوف فيه كيلبس لا راجل لا المراه واحد لو ستيل اللي بحال واحد ليبوك اللي ماشي ديالتنا هما ديما كيحسوا براسهم بحال هاد ليبوك ماشي ديالتهم كتلقاي كيلبس كسيوات ديال لي زاني 80 ils sont très raffinés ils sont très sensibles برج الحوت تقدر تشوف شي حاجه يدارها خاطرها بدا تبكي حساسين بزاف سر كبير تقدري تعاودي لهم اي حاجه ما فيهمش الهضره ما كيبغوش المشاكل ديما نوتر كتكون شي مدابزه ديما كيخليو راسهم نوتر في الفلوس كيتحاسبوا باغ كونطخ عارفين الدرهم فين كتمشي الا لا كنتي عزيزه عليه باغ اكزومبل برج الحوت ما يتحاسبش مع الناس اللي كيبغيهم عائلته الناس اللي قراب ولكن يدو ما متقوباش اي حاجه كيحط فيها الفلوس كيانفيستي فيها ما سي با دي جون اللي يديهم متقوبه اون جينيرال Merci Ammo. Me verso please please please. دراما برج الفيرسو الدراما فيهم الدراما بزاف كيموتوا على الدراما واو انا هذا فيصل انت بوسون les versos ils sont trop dramatiques je trouve les gémeaux واش homme ولا femme بقاو تقولوا لي واش راجل ولا المراه فاش تقولوا لي باغ اكزومبل ان هوروسكوب قولوا لي واش homme ولا femme واش كيتقطع اللايف حيت كيقولوا لي ما عنديش كونيكسيون زوينه شوف هاد لو فيلتر خبيني بحال اغلي كوين tellement il est trop chargé en vierge j'aime pas pourquoi parce que il est très paradoxal il est très hypocrite sans manquer de respect علاش il est très hypocrite كتلقى عندك النوع اللي سلا في وقتها والكباري في الليل العذراء الرجل العذراء يصلي ويمشي يسهر يظلل حتى يسخف تيغفروا ليه الله الذنوب يقول لك بغيت بنت دارهم جايه من الجبل ما كتعرف حتى شي حاجه ما عندهاش حتى سناب شات ils sont très très paradoxal يقدر يتصاحب معاك يقول لك moi je suis très ouvert d'esprit je suis cool انا ويلي لا فيدا لوكا ويلي انا عيشي ليا مع راسك نهار اللي يبغي يستغل كنتي دوزتي مع شي حاجه والله ما يعقل عليك très paradoxal الفيرج كيجيني العقليه المغربيه 100% والله ما كذبتي شكرا ايوب حتى تعرفتي دونك عرفتي je les bloque وكيدخلوا avec des faux comptes ils sont tellement pathétiques c'est incroyable no life مريم ندير ميك اب ارتيست بيليي لهم بيليي ما كنتفاهمش معاهم حيت كيجيوني كيبغيو يبينوا ديك الرجوله الزايده فهمتي كيبقاو يديروا في هذيك راجل كثرت بزاف انا واعر
فهمتي ديما كيبقى خصك تلقاي كيخسر الهضره مخزاز اللعيبه ديال انا واعر وكيفهم في كلشي. لوم بيلي كتلقايه كيفهم ليك في كلشي، فاهمين بلا قياس ودمهم سخون وديما كلمتو ما طيحش الارض. لوم بيلي خصهم شي وحده تكون كاركتير تاعها مطفي باش يتفاهموا مع. اما الا كانت عندك شخصيه قويه راه ما تفهميش لا فام بيلي لا لوم بيلي، بجوج بيهم شخصيتهم قويه بزاف وكلمتهم ما طيحش الارض وتخرج العينين. دوكو فاش لا فام بيلي ولا لوم بيلي كتبغي تصاحب، خصها تصاحب مع شي واحد فريمون ولا شي وحده شخصيتها اللي هي مطفيه. Cancer, faut faire attention. L'homme cancer, mais chez la femme cancer. L'homme cancer, il sait pas ce qu'il veut. Il est perdu. C'est-à-dire que l'homme cancer يقدر يتلاقى معاك. هو كيحترم المرأة. أنا باش كيعجبني لوم كونسير سي كو نهار اللي غيتلاقى معاك غيعاملك بحال اون بتيت برانسيس. جار غتقولي بوتا هذا سي لوم دو ما في. Ne tombe pas dans هاد لو بياج باسكو سي دي مانيبيولاتور. يقدر يخليك تقولي هذا الراجل الكونسير سرطان كنت كنقلب عليه حياتي كامله ويلي هذا فين كان مدفون. اون فوا يوصل ولد زبيده لداكشي اللي باغي يوصل ليه. سورتو سي تو اون في فاسيل اي سي تو دون فاسيلمون، اقسم بالله ما يعقل عليك كيقلبو ويقدر يقلب عليك 6 شهور 7 شهور عام عامين انت زهر كيرجع يهضر معاك بحال ما كاين والو. كوكو سافا. Non, l'homme cancer, les petits barres, un homme cancer, ils aiment trop le compliqué. Soit très compliqué ou soit très mystérieuse. Cancer femme. Elles sont mignonnes, les cancer femmes, دري كيتزادو. انا اختي صغيره كانسير جوي ناري. لا الكانسير الدرهم كتعرف. تخيل اختي الصغيره واحد النهار كتجا مع 4000 درهم. اختي الصغيره فاش قلت لها منين جمعتي هاد 4000 درهم مشات باس برديله. قلت لها منين جاتك؟ قالت لي ورا نتوما داك الفلوس اللي كتخليهم ديال الصرف جمعتهم. قلت لها دوك سرقانه. قالت لي نو. قالت لي حتى شي واحد ما جا سول عليهم كيوليو فلوسي. كانسير الدرهم كيحس. تري بون انفستيسور لي فام كونسير ديما مهلين فراسهم. ديما لا فام كونسير كتلقاي كتلبس دايره دي بروجي باسكو كيجمعوا فلوسهم كيعرفوش كيديروا. الجوع مريم كونسير الجوع حتى لهم كونسير ابار اللي كان باغي يبان مع في الاول فاش يلاه كيتلاقى معاك يقدر يبين لك داكشي ديال انا واو كتقولي واو. من بعد غير تا برج الدلو. شنو هو برج الدلو بالفرنسي؟ كابريكورن. كابريكورن كيجوني اي سون سيريو. شي لوم كابريكورن ما تخسريهش حيت لا مشات بغاك il ne trompe pas. ils sont très sérieux. تا لا فام كابريكورن ils sont très sérieux en relation. هما حاجه وحده بحالو بحال الطوغو. لا مشات حصلك تسطى البلاد قرقيب واخا يكون كيموت وكيتسطى عليك. والله تا لا فام كابريكورن ما كترجعش على القرارات ديالها. يعني كيعطيو كلشي في الحب الكابريكورن كلشي ما يتحاسبوش معاك سورتو لا بغاوك ولكن لا حصلوك صافي كايناش ديك السامح ما كيسامحوش. كابريكورن هما صحاب شهر واحد. C'est pas vrai. Si, les Capricornes, c'est très vrai. Gémeaux homme, très lunatique, très bipolaire. 4 personnalités. ما كتعرفيش شنو تحت راسو. زهوانين تا هما. C'est un peu بحال le scorpion. ديال il te trompe à gauche à droite mais toi tu fais rien. Tu vois, c'est un peu égoïste. Je trouve que l'homme gémeaux عمرو ما يقدر يبغي كيولف وكاين كيبغيش.
Les Gémeaux, je suis tout le temps attirée par les Gémeaux. Les Gémeaux, ils sont attirés par moi parce que je suis balance. Ou les ça ne matche pas parce que ils sont trop lunatiques. Très, très, très lunatiques, les Gémeaux. Balance femme. Balance femme, on est très indécise. برج الميزان عتي قتلو وما تقولش ليه اختار واش بغيتي تخرج هنا ولا تمشي لهنا ولا بغيتي تشري هادي. انا كنشريهم بجوج، عجباتني جوج حوايج كناخذهم بجوج حيت ما كنقدروش نختاروا. لساننا خايب حتى مع الناس اللي عزاز علينا، حنا ديما كنجيو من الاخر. يعني تقدر تكون صاحبتي غالطه مع البراني ما كنعرفوش غنقولها انت غلطتي. كنجيو من الحق حقانيين بزاف. يدينا متقوبه. عطيني برج الميزان عطيه 3 المليون يطردقها لك في 24 ساعه، ما عندوش مشكل، الوضع ريلاكس. كنبغيو نتهلاو في راسنا. زهوانين بزاف. ولكن شتي برج الميزان الا مشات تزعط ما خصكش تضيعيه، حيت كنتزعطو ديال بصح، ولكن زهوانيين ديال بصح. كنموتو على الزهو. خاص فريمون شي حد يعرف يشدنا. كنبغيو التجرجير، كنبغيو فريمون، حيت حنا عندنا واحد الثقه في النفس زايده بزاف. اون جينيرال البالونس كتلقاه كيحس براسو يسجيك انا اي واحد بغيتو راه غناخدو تشوفو. دونك فاش كتبيني انك انتي تو سور دو لون، سي لا وي كومونس ا سبوز دي كيسيون. ما تبينيش لي سونتيمون تاعك بالزربه، خليه انديسي، خليه كيفكر، باسكو حنا كنفكروا بزاف. Femmes lion. Les femmes lion, elles adorent le luxe. Elles sont très matérialistes. Femmes lion, عمرها ما تصاحب لك ماشي واحد حازق ما عندوش. كيموتوا على لو لوكس بلا ما تكذبوا. Elles sont très raffinées. كيعرفوا يهضروا مصوابات، ما كيخرجوش للعيب. اما كيما تلقاي فام ليون كداب، داكشي من تحت لتحت ديما صواب. هي الاولى. و elles savent ce qu'elles veulent. ديما كتلقاي فام ليون شاده شي بوست واعر، دايره شي حاجه في حياتها باسكو كيدمروا. elles sont très réalistes. البالونس مثلا غير كنفكروا بزاف كنحلموا. اليوم لا. لا فام ليون باغ اكزومبل، نهار اللي غتبغي تصاحب مع شي واحد عنده الفلوس. لا هادشي معرفتش كندير هاد لو فيلتر. فام بواسون. فام بواسون بحال شي بيبي صغير. شي فام بواسون فيها عزة نفسي بزاف. تقدر يكون شي واحد عاجبها ديال بصح نهار يجي يهضر معاه تقولي شكون انت. عندهم عزة نفسي بزاف لا فام بواسون. و elles se préservent beaucoup je trouve. elles sont très عندهم واحد لو ريسبيراسيون بزاف. اللايف كيتقطع. ما عنديش اون بون كونيكسيون. هادو سالات لي لاكاد جي خدامه بالويفي. عرفتي سخفت. عرفتي تفهم مبقاش نجي.
Meuf, verso, please, please, please. Ah là, j'aime pas trop les versos, man. Les hommes verso, j'aime pas trop parce que je trouve que فيهم drama bzaf, ils sont lunatiques, ils sont bitchoutines bzaf, c'est pas des bons vivants. Très bitchoutines. ils sont très casaniers les hommes verso. بقى سد في الدار يتفرج في الافلام يكوموندي الماكله في الدار. Surtout si tu es une bonne vivante ما تفهميش بزاف مع الفيرسو. Ils sont très lunatiques, يعني مرة منكد عليه مرة فرحان نمشيو زهرك معاه فهمتو. Ils sont instables. Yeah, putain. بالانس. انت ما كانش نعطي شي واحد الانستغرام تاعي غير نقيه. Femme Gémeaux, s'il te plaît, Wolfie. Femme Gémeaux, elles sont très... أنا كنت فاهمة les Gémeaux, les femmes. Elles sont très gentilles. Très faites. و كيشدوا في قلبهم. Surtout en amitié, كيشدوا في قلبهم. Très généreuse, ما كيتحاسبوش. سرك في بير, tu peux tout lui raconter. هي son défaut, c'est que دغيا كتزاد. دغيا elle s'attache à تقدر تصاحب مع شي واحد يكون il lui correspond صافي elle s'attache ماشي كتزاد mais elle s'attache facilement. ديريني موديراتور والله ما كرهت. اقسم بالله كانت هادي باج فيسبوك لعيبه تكون ما عرفتش. لا في سي با ان كوسكوس. اش كنت غنقول لي جون راه جاتني ابل امبورطونط غنقطع نيت نغسل وجهي باسكو اللي كيدخل ما كيفهمش انا علاش دايره هادشي ونرجع. J'ai vu que, comme le sujet ديال les horoscopes, je vais revenir. كتبوا لي في بريفي les horoscopes اللي بغيتوني نهضر عليهم et je reviens.